السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة هركب في الام2. العربية دي غير العربية اللي أنا عملتها قبل كده. دي كانت لونها فضي، دي أبيض. هركب مكان الكاسيت ده شاشة 9 بوصة. ازاي بقى؟ زي ما قلت لكم قبل كده، دي بتاعتي أنا. عايز تعرف؟ تابعنا لغاية آخر الفيديو وانت تشوف ازاي ركبت الشاشة 9 بوصة. تمام. ادي الشاشة اللي هنركبها اهي، 3008. نطلع كده محتويات العلبة. ده الضمان لمدة عام، وطبعا مع الكتالوج. بعد كده هنطلع الكاسيت اهو، شاشة 9 بوصة دبل بيز عادية مش اندرويد، عشان في منها اندرويد. دي عادية. اللي يفرق دي عن دي ان دي في مساحة داخلية وبتخش على النت وجوجل بلاي. تمام. الشاشة اهي ركبت، بس احنا بنعمل تيست. طبعا التكييف فوق اهو، خلي بالكوا التكييف فوق. التكييف بعد كده اتنقل تحت. ودي الكاميرا اللي هتركبها، كاميرا اتش دي. هركبها في الاكسدام في المكان ده. تمام. هي لونها ابيض. العربية فاتت كان لونها فضي. تمام كده. احنا بصوا نقلنا التكييف فين؟ نقلنا تحت. التكييف اتنقل تحت اهو. تمام. وهنا جينا نركب الفيش، لقينا فيها كهرباء ثابتة بس ما فيهاش كهرباء كونتاك، يعني الكاسة تطفي كونتاك ما يطفيش. فاحنا جبنا فردة عشان يشتغل على طبيعته ويطفي مع كونتاك، تقفل الكونتاك يطفي الكاسة. تمام. ونقلنا التكييف تحت زي ما انتوا شايفين. التكييف كان فوق، نقلنا تحت. ودي السماعة اللي كانت راكبة في الباب اللي قداماني، احنا غيرنا فيها ال4 سماعات العربية دي. تمام. ادي السماعتين اللي قدام، شايفين الفبراية دي مش بتاعتها، دي راكبة غلط. لو بتاعتها تبقى قافلة مكانها، دي مش بتاعتها، راكبة غلط. تمام. فاحنا هنعمل حاجة بقى، هنجيب العلاية دي اللي ركبتها قبل كده، العلاية الفل، عارفينها طبعا، العلاية الفل. نحوش الفبراية ونركب دي مكانها، تديك بيز اكتر. ودي السماعة اللي هتركب ال320، انت عارفين اللي انا بركبها على طول. دي سماعة 320 واط، سماعة قوية وهتفرق في الصوت. تمام. هركبها مع العلاية اللي احنا جبناها. شايفين منظر الكاسيت بعد ما ركب والتكييف نزل تحت. تمام. طبعا في زراير مخفية او يا دوبك ربعها باين، هوريكم هنعمل ايه في الاخر عشان نعرف نشغل الزراير دي. العلاية تركب كده وفوقها السماعة، تطلع بيز محترم يفرق معاك في الصوت. تمام كده. احنا قفلنا الباب اللي هناك والباب التاني، ركبنا السماعتين. دلوقتي جينا بقى لحتة ان الكاسيت رجع لورا، قافل على نص المفاتيح من تحت بتاع التكييف ونص، والمفاتيح اهي بتاعت الانتظار والسنتر هنخليه يطلع لبرا سنة عشان نعرف نمد ايدينا نفتح الزراير. بس هيفرق معاك طبعا شاشة، انت مركب شاشة 9 بوصة، يعني اقل فريم عشان يجي العربية زي دي لو اتعمل او موجود، ولو انه استحالة هيبقى موجود لان العربية قديمة شوية، هتلاقيه ب600-700 جنيه. تمام. احنا ركبنا اهو ووفرنا وكل حاجة هتشتغل معانا. وهنحط الدبل فيس ده عشان خاطر الكاسيت مرجعش ورا مننا. وبعد ما ركبنا في المرسيدس الاي 200 سماعتين ورا وسماعتين قدام 320 كينود، والشاشة الدبل بيز 3008. تمام. نقلنا هنا التكييف ده كان فوق
كان فوق هنا، نزلناه تحت وحشنا الكاسيت من تحت، وحطينا التكييف مكانه، وحطينا الشاشة مكان التكييف فوق، بقت بالمنظر ده. وخليني بارز لبره سنة عشان خاطر يقدر يمد ايده يفتح السنتر او يقفله سنتر لوك، او يمد ايده يعمل يفتح يعلي ويزود في التكييف اهو. يعني حتى الحتة دي شغالة مش مضايقة حاجة يعني. واحنا كده كسبنا ان احنا ركبنا شاشة 9 بوصة في الاي 200 مرسيدس اهي. تمام كده احنا هنجرب الكاميرا، نجرب الكاميرا اهي. ركبنا كاميرا ورا برضو، كاميرا دبل بيز كده، كاميرا خلفية في الاي 200 اهو. العربية دي كانت جاية مفيش سماعات خالص نهائي، والكاسيت مفيش، كاسيت الاصلي والدنيا ضايعة مفيش اي صوت خالص. تمام ركبنا شاشة 9 بوصة اهي والكاميرا شغالة. نرجع الان، يرجع البلوتوث مثلا اهو، ودي القايمة. وزي ما قلنا الزراير هنا بعيدة خالص عن الشاشة. تمام بنجرب الصوت. ومعانا صاحب العربية استاذ رومل. الراجل ده بيجي من القاهرة مخصوص يعمل الشغل بتاعه عندنا هنا في المنيا. تمام معانا صاحب العربية استاذ رومل. استاذ رومل ايه الاخبار يا باشا؟ ايه رايك في التعديل اللي احنا عملناه ده؟ لا 10/10 الله ينور. والسماعات ورا. لا الله ينور. والسماعات قدام والسرينة اللي ركبناها هي ما كانش فيها سماعات اساسا. تمام يعني الله ينور الله ينور. والصوت عليك. كده على فكره يا جماعه من غير بازوكا ولا جي ام، ده صوت طبيعي. كل واحد كان يسمع الصوت يقول في بازوكا وجي ام يفتح الشنطه ما يلاقيش صوت طبيعي. لا تسلم ايديك يا عم حماد. مبروك عليك حبيبي يا عم حماد. تعيش يا باشا تحت امرك. كان معكم حماد دي جي في المرسيدس الاي 200.